والله طبعا نطلع مشي. رائد قطع من هون، انت بعرف ايش معه. يلا let's go. والله اشتقت لك من السنة الماضية لهلا. كيفك؟ تتذكروها رائد؟ معلم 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 النحل. رائد زيدان الوالد كان مربي نحل من ايام الخلايا الادارية القديمة، وصار معه حادث، تعرض لحادث، صار يكلفني الي، انا الكبير بالبيت فيكلفني الي. بلشت بالنحل بسنة 1990، يعني الي لحد اسا 30 سنة انا بشتغل بالنحل. انا بنسى اولادي وعائلتي بس بدي اجي اشتغل بالنحلات، لانه في امور كتير كتير بالنحل بده يركز عليها الانسان، واذا ما كان عنده هدف باي عمل بده يشتغله مش لازم يشتغل فيه ابدا ابدا. وما بيسوى نحط اي شيء مشغول فيه مواد كيميائية. احنا هذا الحجر بنحطه عليه بفيدنا بشغلتين، اول شيء منشان الهواء ما يطير له الغطا ويصير في عليه ضرر ويصير يهاجموا الاعداء الطبيعية لإله، وثاني شيء هو بيصير بمحلات ما هو علام للنحله انه تعرف خليتها. هيدي هون الحضنه، بسموها الحضنه، حضنه مقفلة. هاي الكبير ذكر. Very smooth, very milky، منه كريمي يعني مثل العسل اول ما يرجع يزبط. Sweet شوي بس very pleasant، lightly lightly acidic. هاي فيها شمع. Beauty beauty beauty، مش معقول. Hi ريما. اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. خير انه صار لنا 45 دقيقة live، ايه بس انه بس كرمال ال YouTube video رح نعمل، نحن التقينا هلا. ايه ايه اهلا وسهلا. ريما بعرفها من اذا بتذكر منيح يمكن 2012 يمكن 2011، ما بعرف، بعرف من كثير كثير زمان. بتعملي منقوشه من اطيب نقيش البلد، بكل فخر بقول لك اياها وقايل لك اياها بوجهك عده مرات. بتلاقوها بسوق الطيب كل نهار سبت، واذا بدكم تجوا لعندها على الضيعة. أنا ريما مسعود، بضيعة اسمها الرملية، أنا بحبها كتير، بس أسأل عليها خير تحت رمليتي، بحبها كتير. بعمل صاج صار لي زمان، يعني من أنا وصغيرة معلمة عند ستي، مع ستي خبز الصاج. اللبنة الطازة الطازة المعمولة اليوم، اللبنة يلي بتعطيها سقوعة و acidity وبتاكله مثل ال mille-feuille، الكيك المنقوشة على اللبناني. بيرسم ضحكة على الوجه. Bye ريما. Bye أنطوني، مسعود ناطرك بالحقلة. يلا ناخذ الخيارة معي على الحقلة وتاخذوا كل شيء فواكه. اهلا وسهلا فيكم، انتم بارضي، بارض الرملية في قضاء على جبل لبنان. انا مسعود يوسف مسعود من الرملية، معتمد على الزراعة العضوية بزراعتي. شوف عندي جميع ما طلب الواحد من منتج عضوي، من فواكه، من خضار على اختلاف انواعها، بندورة، فاصوليا، اللوبي، البصل، البطاطا، شو ما طلب الواحد. الله خلق الدنيا متكاملة كاملة متكاملة بطبيعتها. نصيحتي لكل إنسان، حتى لو كان سعر المنتج العضوي غالي شوي، بيكون عم بيوفر أدوية ومستشفيات على حاله، عم بيوفر على صحته. بندورة الجبلية، بندورة اللبنانية. لك هاي بندورة، هاي بندورة. لك ها هي البندوره يلي هي بتقطفوها دغري مثل ما هي، بتفقشوها فقش بالنص، طلعوا لونها، طلعوا نصلك مسألة، طلعوا طلعوا طلعوا، ومثل ما هي عن الشجرة تبعها او عن الشتله تبعها فيها مش معبيه. هيدا بعدها اول قطفه. ولك مثل لبنان ما في الدنيا، مش معقول. بوسطة وقلت لهم بكره السنة الجاية شو عنا؟ عنا مهرجان كرز بحمانا على هالنحو هذا، وهيك كانت. تمام؟ صورني الي او له شوف مين بده يضرب سلام للثاني. طنط ماري كمان. هاي طنط ماري. أول شيء طلع فيك please قل لي شو اسمك ونحن وين؟ هلا ما بدي هلا عاد انا وياك بعد شوي، بعد شوي. طب بعد شوي، يلا انا هلا بعد شوي شوي. okay. هلا انضغطت لان انا كثير عاطفي. okay. بخبر اشياء كثير حلوة عن همنا. بعد شوي خليني ارتاح. خلص انا معك. في احلى منها بتعقد. عن جد بتعقد. ساعة كانت العالم تيجي لهون ما عندهم الا كيلو لحمه، يدقوا كيلو اللحمة بالجرن وتفرق على العالم. هيدي حمانا يجمعوا اللوبي كل الشتاء، ما يصرفوا ولا كيلو لوبي يشتروه من برا، كله المونة من البيت. بتعز عليكم الدنيا، والدنيا كيف عم تتغير، كيف عم بتصير، بس الناس عم ترجع على الاصل، الناس عم ترجع على الضيعة. انت هون من زمان يعني، ايام على طول، على طول العزايم والحفلات كلها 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 ايام كلها حمانا. يعني اذا بدك كرم اللي بحمانا مش موجود. اذا بدك توصف حمانا بثلاث كلمات. ضيافة باب اول، كرم باب ثاني، اخلاص. العالم كانت تخلص لبعضها. هودي حمانا. طبيعة، حدا بيقول لك طبيعة؟ من أجمل طبيعة بلبنان بالعالم. لكن هالعاطفة تبعنا ولعة من زمان. شو مبسوط فيك عن جد. نحن مبسوطين بحالنا، وهلا اليوم نحن بنكبر بهيك عالم اللي عندنا. عندنا كريستال نص لبنان. طب نحن نرجع على البسط تحت، رجعنا بس نفرجيكم على الليكور الكرز، لانه نحن حلقتنا على الكرز. ف شو بدك بنحكي بالكرز؟ لك ما في منك. بعد شوي، يعني في ناس. انا قديش عمرك؟ أنا 68. 68 سنة بعده يعني بيحكي على الأرض بدمع، بيحكي عن بيته بدمع، بيحكي عن أولاده بدمع. قديش في قيم بالدنيا حرام تروح. وإن شاء الله بس ما أحكي أكثر من هيك أتفلسف عليكم، بس أتعلم يعني أكثر من هيك. قال لي هيدي خيارة خيارة الكرز يلي بتقرش. عن جد لونها شو حلو، قرشتها كثير حلوة. مع بكره ما اكلت هيك شيء. بس يعطيك العافية. بس هيك بنمسح شوي خلص. هلا دوق هلا. كثير طيبة. بدي ادوقك لإلك. يلا بدق وحدة، لأنه رح تاكل الجاط هلا بعدين. يلا تفضل. شو هالزلمة، عن جد شو هالزلمة. انت جبتنا يا نصيب اليوم، عن جد مبسوط فيك قد الدنيا. ربحت ورقة اللوتو. هودي الشتل من ايطاليا، تفرج هيدا، شوف كيف هو، كيف المزيح تبعه وغميق. okay، هيدي وحدة تركتهم لتتفرج عليهم وخبيتهم بالورا لان يا بيجي العصفور يا بيجي. حرام ما يكونوا شغلتين بحمانا موجودين، الكرزات والعنبيات. هودي لازم ضروري، واللوبة بالخضرة. بيحكي عنه مثل كانه عم بيحكي عن اولاده، يعني عم بيخبرنا عن كل شجرة. هيدي بنت صغيرة اوعى تدق لي فيها، في احلى من هيك؟ أرزة المعاصر، أهلا وسهلا. زهير أبو عاصي من بلدة معاصر الشوف. كنت أساساً عسكري متقاعد وطلعت وفتحت المصلحة وعم نشتغل فيها صرنا شي 10 سنين. يعني شو بيميز منقوشتك عن منقوشتك؟ أهم شيء الصدق والمحبة فيها. تاني شغلة بعطيك قمح بلدي. top top، يعني مثل ما شايفين هذا هو كله طبيعي، هيدا هو، هيدا هو الاحساس، هيدا هو كل شيء. الامانة البطاطا بتحسسكم انه انتم بهول الاكلات مثل ما بدك تطعمي اولادك، نحن ما نطعمي اللي بيجي لعنا. هي اهم شغله شعار. هي حمص مفرومه معمولة هلا بلا بصل وبلا شيء. لبنان كله كريم، كل شعبه للبنان كريم، بس بدنا نعرف كيف بدنا نستغله. اي بيت بتفوت لا في كرم بلبنان، كان بالشوف، بالشمال، بعكار. انا برمت لبنان كله، كله لبنان في كرم. ما بتروح على بيت الا كله في بيوت متواضعة وبيوتها الك مفتوحة، البيوت كل لبنان لبعضها. ميرسي، الله يسهل امركم، بتجوا على ضيعتكم. مش بس اللقمة الطيبة، النفس الطيب، الكرم، كل العدل. اهلا وسهلا فيكم. thank you. ضيعتكم مما اجى لعنا بكون ضيعته. يلا bye. اهلا وسهلا فيكم، الله معكم، موفقين، شرفونا، بتجي على ضيعتكم. في ريحة قلي. spring rolls بالخضرة بالتفاح. okay. ال Granny Smith. اها. ايه وقرفة واكيد تطيبات التفاح. دايما عندك اختراعات غريبة عجيبة. ايه. يعني بخبز المرقوق كمان. كمان؟ كله خبز المرقوق. طيب فتنا دغري على المطبخ، هلا بخبركم نحن وين شو عم نعمل. مبدئيا نحن ب winery، micro winery، وعندنا هال mini restaurant. يعني الناس بتلفن، بتحجز لانه ما فيهم يمرقوا وياكلوا، بنتلفنوا ويحجزوا. okay. ويختاروا المنيو لانه فورمولا معينة بيختاروها لياكلوا. من لكن مسؤولين الشغل. ايه. شخص مسؤول عن بيت وده مسؤول عن عن الاكل والحلو كمان. بنعمل مربيات. اخذت خبز الصاج. ايه وخبز المرقوق، خبز الصاج. وبقلبها فيه تفاح. لا تفاح مع مثل مسخن التفاح، مثل ايه تقريبا، وسكر اسمر شوي يعني. wow، مين كان قال؟ ايه هيدي اختراع. صدقني اكلاتها طيبين. جد روعة، معمول شو روعة. شو هالاجواء اللي قاعدين فيها؟ قاعدين نحن بعرزال، الهواء عم بيجي من وين ما كان، الميات بتاخذ العقل، وانت يعني اقرب منك على الطبيعة ما في. مين ما كان بيقدر يعيش ال experience عندك؟ اكيد هذا الهدف من هذا المشروع، يجوا الزوار هن يقطفوا الفواكه ويقعدوا يتغدوا بالطبيعة، واذا بيعملوا اكل كل شيء الخضرة موجودة، بيعملوا سلطات موجودة هون، واذا ما قدروا يعملوها نحن بنساعدهم بالخبرات تبعنا، والفواكه الموجودة على الشجر منا فواكه بيفتكروها الاهالي بالسوبر ماركت. انا بعتقد في اولاد بتفكر انه الفواكه بالسوبر ماركت بتطلع من السوبر ماركت، في شجر، في شجرة للفواكه بتيجي واحد بحس انه عم يقطف تفاح. مش معقول شو طيبين، قديش غنية، قديش مي. طعمة لبنان، طعمة الطبيعة، طعمة الأرض، طعمة المي، طعمة الصيفي بأيار unbelievable. بينتهي بتشرين بس. فواكه على أنواع، زراعة من جميعه، كل هول أنت بتبيعهم أو الناس هي بتجي بتقطف وبتشتري. مثل هالإحساس ما بيصير، لحتى تحت المي بس تعطيها سقوع، مش لأنه بدها تنظيف. من الشجرة إحساس لا يفسر. وين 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 في فواكه هيك هالقد غنية، هالقد لونها حلو، هالقد juicy من جوا؟ عن جد عن جد نعمة لبنان، بس ما بنعرف قيمته. يا اهلا وسهلا فيكم. merci merci merci. قعد عندك بتعقد، الارض عندك بتعقد. واكيد بنعمل تقريبا. بتشرفونا. تعالوا قضوا هون بتقربوا من ربكم. يلا باي. تشكروا على زيارتكم، اهلا وسهلا فيكم. يعني ثالث مرة عندكم رح يفكرونا شريك سوا، رح يفكرونا شراكة. اهلا وسهلا. اعرفكم بسموهم هون المنطقة كلهم الاخوين، ما بعرف ليش. هول الاخوة يلي جينا اول مرة كانت الارض بعدها تراب وكنا بعدنا مقلعين. صحيح. رجعنا ثاني مرة كانت صارت نص على نص، اليوم عن جد الله يبارك بتفتح القلب، وكل شيء رح نتغداه رح نتغداه هون بالارض. انتم بتعملوا اذا فينا نسميها السياحة الزراعية. السياحة البيئية الزراعية. صدقا هيدي الارض هون نحن مش متجددين عليها، نحن من وقت كنا صغار عندنا عشق للارض. وطبعا الانسان اللي بحب الارض هي بتعطيه، لانه الارض معطاء، كل شيء فيك تضحك عليه الا الارض. الشتله بتحس بلمسه الانسان لإلها. صدقا هيك هيك عم بيصير. هيدا المشروع اللي عملناه يعني فيك تسمي المشروع مشروع العودة. عادة الناس كلها تزرع، عودة إلى الأرض، عودة إلى الأرض أكيد. مثل زمان جدودنا. أكل الوالدة القديم، يعني عم نحكي عن الرز، عن الدجاج، عن ال eggplant، عن البندورة، oh my God. مخمرين مزبوط، مستويين مزبوط، الرزة كل رزة برزتها ياخدي كل الطعم اللازمة، والدجاج طري maximum، منه ناشف، شربان كل ال juiciness، وبالاخر الباذنجان. اليوم نهار التنين على بكره قررنا نطلع نبلش الجمعة بعكار. اليوم نحن بعكار، هذه المنطقة اللي منسية، اللي بعيدة، اللي كثير عالم قليله بتفكر فيها، ورح نبلش الجمعة مع بعضنا هون. ضيعتنا حلوة بس صغيرة، بس كلن بيجوا وبينبسطوا وبيروحوا مبسوطين كثير كثير، ما في حدا ما يجي الا ما ينبسط. حبيب قلبي انت. اسمي نظيره محفوظ، أنطون محفوظ. حتى أعمل لك هلا الوحدة السمن وسكر يا حبيبي. ضيعتنا اسمها كفرنون، وقديمة شوي بس هلا متحسنة يعني، والحمد لله فيها شعب صار. بسكويت من ميل، كيك من ميل، اكيد ما بتحسوا بالسكر، محطوطة بس كرمال اللون. زعترات عظيمين، زيتات عظيمين، عجينه مرتاحة، شربانه مزبوط. عجينتك روعه. ايه ايه. لا لا هي مش معقول. هي العجينة طيبة. عروسي الله يخليك يا رب. خليكي بس عمرك. أنا الدكتور سامي رحمي، طبيب. كلنا بنعرف الرومان زرعوا عنب بلبنان، عنب لبنان الأكل كثير معروف، بس ولا مرة يمكن حدا فكر إنه فينا نزرع هون على 1700 متر، 1800 متر عنب من الأهم يمكن بالعالم لنبيد. كلنا تعودنا على البقاع. تشوف عنب مع حجار هالقد، هل هذا الشيء بيساعدها بخلي المي فيها اكثر؟ معقول يكون قصة الحجار والتراب عملت منها هالشهرة؟ الحجار والنوع الارض الخفيفة بتعطي نوعية كثير عالية. اول شيء النصبه ما بتحمل كثير، بتستوي على رواق، ونوعيتها بتسقع على الارض. عم شوفهم قديش الحجار مسقعين. ايه صحيح. ومش من عندي انا، اللي عم بياخذوا العنب بيقولوا انه نوعية البيض اللي بيطلع من عيناتها high level، يعني كثير كثير مهم. هلا نية صحيح انه الكروم هون ما بتعطي قد الكروم بالسهل، بس عندك نوعية. هيدي النوعية كالادوك، احدى انواع النبيذ المشهورة بالعنب، وهيدي من اطيب من اجدد انواع العنب الجديد، الطعمات الجديدة. هلا هون الارض كلها سوا 15 دنم او 1500 متر مربع، هيدي مزروعة كلها سوا كالادوك. نوعيتها من الانواع الجد جيدة، طعمه انت دقتها ما بعرف اذا very sweet من جوا، وقشرتها كثير سميكة، بتعطي تنان كثير حلو، لون احمر بعتقد بالقنينه maximum مهم. نحن عيناتها من ايام قبل الرومان هي ارض عنب، ولما صار هالوجع بلبنان سنة 75، المرض، انا بسميه مرض، مرض العنب معه وحس مع الشعب ويبس كل الكروم فرد مرة. يعني تتشوف شو اهميته، شو علاقته بالانسان القوية. هلا مع الدكتور سامي سنة 99 جينا نقلنا على غير ارض، ونوعية كانت جيدة للعنب وكل الناس راكضه وراه. من اقدم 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 مطاحن لبنان اللي بعدها ماشي. شفنا وحده برشعين وهيدا الثاني بعدهم مثل ما هن. صوت المي عم تسمعوه هلا دارت، لازم نبلش من تحت على ضغط المي، تبلش تبرم الحديدة التوربين، عتمة مزبوط، بس حجر خشب. جد جدي 200 1500 مزبوط، 1500 هالقد قديمة. جدي اصلا بيعمل جريش، بيعمل برغل. حجر هيك بس بدك تنقشه وتقلبه له عده، صرت تنقشه تياخد مطرح الحبة. انت وين تعلمت الوصفة؟ مع بيي. هلا عم تعلم حدا من بعدك؟ اخوتي ولاد اخوتي، يعني لايك كما سالوا من ايام نابليون، قالوا له منو جدك؟ قال لن انا. اليوم محافظ على تاريخ جد. هاي الدنيا ما بيحافظ على تاريخه موقف. لك وين رحت العالم بدش تطور، يعني من الاسفل الى الاعلى. وصلت العالم على المريخ. كما سالوا ماسترو قالوا له شوف شفت على ظهر القمر شو فيه؟ قال لن فليتمجد الخالق. بقى يتمجد الرب. جدي طعم خبز من هاي منطقة كلها. كان الرغيف بإنسان لتأخذني، ولو رخصت الأرواح، بس كانت الأرواح غالية. ليش؟ كان ما في تفرقة بين بعلبك أو بين الداير أو بين شليفة أو بين بشري أو بين المنطقة كلها. كانوا يقولوا نحن أهل. أجا ما بنرجع لأرضنا والمطحنا والعملنا ونزرع حنطة أو غير حنطة، فلاح مكفي سلطان ما في. اللي عطوه جدي هلا اليوم عطينا اياه نحن بألف خير. بيوتنا مليانة من أخلاق، من مربى، من كرم، والكريم الله. أجا بنرجع لتواريخنا، نحن ما بنجوع ولا بيصرنا شيء. كانت العيال 10 و15، اليوم 1 و2 بكي ونحيب. ليش؟ ما بقى في محبة. المحبة هي قال المسيح ب4 إناجيل: حبوا بعضكم بعض كما أنا أحببتكم. شو هاي؟ قصة كبيرة هذا. عم بتدوروا مثل بالفلومة؟ اضرب. الله عيد. يلا انا جاهز. وهلا ببلش مشوار، ببلش مشوار بالسيارة. اخر اخر technologies. هي بتمشي وحدها، هلا رح تشوفوا بعد شوي كيف عن جد بتمشي وحدها السيارة. رح ننزل منها كلنا وتضل ماشية وحدها، حافظة الطريق. بلش المشوار من هون، بتخلص طريق صفر بتفوت على اكبر غابة ارز وبتسكر الطريق فيه، وراها بصير تنورين والباع. هيدا الجيب مثل ما قلت لكم حافظ الطريق وحده، بيمشي وحده، واكبر برهان رح ننزل منه انا وياك وبيمشي وحده، نتركه هون فل. فيك تنزل والله اخوات. يلا نزلنا. بالارزات عم نعمل auberge باكبر غابه ارز وما حدا بيعرفها كثير، مش معروفة الغابة. ولنوصل على هذا ال auberge رح يكون في كذا نوع activity، اول وحده فيها تكون off road، نجي off road عليه، او بدنا نعمل hiking لنوصل عليه، او snowshoeing شتوية. غابة أرز كثير ناس ما سامعين فيها، أنا ما كنت سامع فيها كثير، وبعرف هون بالمنطقة بيقولوا طالع على أرز تنورين أكثر شيء. من هون بتشوفوا إهدن، تنورين وأرزات، ولا أروع من هيك. يوسف، شو هالروعة؟ نحن وين؟ نحن هون بمدخل أكبر غابة أرز بلبنان، يلي بيعرفوا إنه يمكن نشوف أكبر غابة، هي هون أكبر غابة إذا بدك بالمساحة وبعدد أرقام الشجر بس للأسف بعد منا محمية رسمية. لأنه كلها أملاك خاصة، وبس مصنفة 1%، وهلا عم نشتغل على مشروع حمى. عم نفرجيكم اياها اليوم، مش تتجوا لهون وتعملوا بيكنيك وتليوها كلها سوا، بعدها نظيفة، بعدها خاصة، بعدها مسكرة. كثير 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 بحب سكك الترام، كثير بحب سكك الترام. جربت فوت على رياق، جربت فوت على اغلبية محلات محل ما بعد في الترينات القديمة، وعندي واحد من الاشياء اللي عبالي اعملهم ودائما بقول بدي اصورهم وما عم تزبط، هو التونيلات تبع الترين. في اثنين بحمات، رح فوت اليوم بواحد. Thank you so much عن جد، يعني you made my day. رح نفوت بواحد صغير وبعد في الكبير. Light جاهز ونحن ready نبلش مشي. سكك ترين بلبنان يعني سنين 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 كل الاقتصاد تبعنا مش عليهم، كانوا يوصلوا فلسطين بلبنان بسوريا بتركيا، وراح نجرب حظنا نلحقها من هون لجوا لتنمل. هل بنوصل؟ ما بعرف. نفوت؟ يلا let's go. كلهم شحتر لانه كان على الفحم الحجري، واكيد ما كان في security من زمان وهول الاضويه الخضر، بس كان فيه جور يمين شمال. اذا قاطع ال train وكان حدا هون او قطع بالغلط او شي معزايه او حدا عم يعمل صيانة بيفوت بيتخبى. بعده من ايام زمان زمان بعده مثل ما هو. قالوا لي رح نتغدى، فتشت على سناك ما لقيت، برامت اشوف طاولات ما في، قارة ما في. بس جاد وملكة يلي هن عايشين ببيتهم يلي سكرت الدنيا قدامهم، بس مأمنين ومكفيين، استعملوا مطبخهم تيعملوا دليفري ويعملوا اكل بيقولوا عنهم هون بالضيعه شيء كثير طيب. ناطرين بالمطبخ ورح نفوت نتعرف عليهم وتشوفوا كيف عائلة تتضاين وتتكفي تقدر البركة تجيها من وين ما كان اذا امنت. منفوت؟ Let's go. هلا غيرت ثيابي بعدنا بزيت النهار، بس انه صارت المي للدنان يعني. Let's go. Hello hello hello. الموضوع كان لنا فترة بلا شغل، ففي مسؤوليات، في عائلة، في اجار بيت، في كل هالامور، فلازم الواحد ياخذ step يوصل لمحل. بما انه هذا ال domaine domaine ي، فكانت الخطوة انه بلش من البيت، اعمل sandwiches لحتى اشوف هذا. اول شيء كانت تجربه تشوف اذا الناس حتحب هذا الاكل، حتتقبل الفكرة انه من البيت، حتتقبل انه انا حكون عم بعمل الاكل وانا كل شيء كل شيء كل شيء homemade، الخبز homemade، الجبنة homemade، كل شيء homemade. اجواء بيت، القعدة بالبيت مثل ما بتطبخ لعائلتها ولاولادها بيطبخوا للعالم، شو انت بتاكل بالطعمه. Amazing. بتبلش بريحه الخبزة كثير حلوة، very special، very very unique. الخبزة اللي معمولة بالمقلايه مش بالفرن، محمصه تحميص شوي مثل الصاج، طعمه الخميره، طعمه الخبزة، الجبنة homemade، very nice. I love it. حبيت كيف بحضرون، بياخذوا الدجاج بخلطوهم مع جبنه بالمقلايه homemade على القد، برجع بحط شوية خضرة على الطراف، مايونيز، بتتحمص الخبزة من ميل، بتطلع شكلها مثل ال wrap. شو هاي؟ قالوا لي it will be impressive، بس ما انتظرت هالقد. بعتقد best for last. Giant pizza burger فيه 4 لحمات بطعمة بين 4 و8 أشخاص. اوف شيء مش معقول. Okay يلا let's do it. كثير قوي. Homemade bun، homemade meat، fresh veggies، very nice. وابنه مهضوم. Bye. Hi. Hi. Okay. عجينة فيها coconut، شوكولا على الوجه. ويت، أنا باكل أنت بتسوق. تفضل. فرن التغريني عمره 32 سنة، يعني أجيال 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 بحمات أنا مربيها ومطعماها ومسفر لها لبرا أكل وشرب. الزعتر كله بلدي، كله بلدي، ليكو ليكو كله 100% من السوبر ماركت. لا لا لا، انا بدقة على ايدي وانا هلا بدوقك اياه. شوف حاطط لك منتجات عم بتطلع بالعجينه، اول شيء رقيقه وفي مرغه، في إيه زيت على الطرف. مفروض تصير هيك، مفروض مفروض تطلع حلوة. إيه؟ مثل تعمل لها make up يعني. ايه مش مثل اي شيء، بتكحلها وكذا، كل شيء كل شيء مثل اي شيء حلو. رائع الزلمة. عرفنا على بعضنا من دقيقتين، كاني بعرفه من سنين. جورج تغريني حماته هيدا انتاج فرن جورج. فيني اخذ الورقة؟ هول هن. ليه هول؟ هول ترك لي هون ايه؟ ايه حلو. ايه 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 merci merci، طلع لنا هدية. ايه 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 هول nice. لكن بتعمل سمة، بتعمل زعتر بلدي. ايه. عجينتك رائعة. والبيض بتعرف تعملهم مرتاحين مع هوا بقلبهم. حبيبي ايه مثل البيتزا، البيتزا مثل قصدي. مهمة مهمة مهمة. عجينة رائعة، جبنة جامبون، لبنة، تحميصة على الطراف، رائعة رائعة رائعة. من هول العجينات يلي بيعبوا الراس. اهلا وسهلا، نحن فرن الساحة بسمار جبال، كارل بن يمين. بلشين لنا تقريبا 5 سنين، هلا فتنا بالسنة الخامسة. It's a family business، انا والبابا والماما وابن خالي والشباب اكيد بيساعدونا. بلشنا فرن وصرنا نتطور شوي شوي. نشتغل على الميزان لنا 5 سنين، يعني بنعجن على الميزان، زين العجينة بالمحل على الميزان، كل عجينه لها وزنها. يعني هيدي 150 جرام، زعتر 170 جرام، اللحمة 70 جرام، بيتزا 300. يا هيك ترويقه يا بلا. بدكم تشربوا شيء معهم؟ صحيح. بالاجواء، الكنيسة، الرواق، تحسوا حالكم رجعتوا 500 سنة لورا. من بعد البرمة كفينا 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 وصلنا على فرن الساحة. فرن الساحة بنص ساحة سمار جبال، سمار جبال بالبترون مش بجبال، في كنيستين ولا أروع من هيك، القلعة اللي شفتوها بالدرون، ومنكفي البرمة. بس وقفة هالعجينة الغير شكل، خبز طازة، بيض، لبنة، بيتزا، والعائلة كلها شو كلها سوا عم تشتغل بالمطبخ، الجو عندهم بياخذ العقل. هيدا الجمال كله شو؟ هيدا جمال الله بعته تا نحن نستغله. بيتكم هون؟ هيدا بيتنا وهيدا بيت الضيافة. رائع. كم سنة صار لهم هالبيوت؟ هيدا فوق ال 200 سنة. حتى بيتكم يعني بعده سقفه خشب بعده؟ ايه، فوق ال 200 سنة. واحد بيجي لعندكم بعيش معكم. أكيد. بيت وحده بس الأكل من عندكم، الاهتمام؟ الاهتمام جدا فوق الطبيعة. كم شخص فيكم تستقبلوا هون؟ نحن فينا نستقبل نوم 20. 20 شخص؟ ايه. 100 شخص بس بوفيه. مثل ما هو، مثل ما هو، ما ابدا. طيب مين كان قاعد هون من زمان؟ هيدا بيت عمه لجدي. مثل ما هو، خشباته حجراته ماشي ماشي. انا زي هول الحديدات بحس طق بس ما في شيء ابدا، مش عامل شيء. وكل البيت هيدا على حب يعني شقفتين حجر، شقفتين حجر. خبرينا عن هالترويقة العظيم. هاي الترويقة اللبنانية الأصيلة من الكشك للجبنة للبيض بقوارمة للبندورة البلدية للمربيات، كل شيء كل شيء أنا بعمله بإيدي، حتى كل شيء يعني له. يعني جوزك بيستقبلهم، أنت بتهتمي فيهم بالكواليس. روعة. الملوحة البندورية مثل كان واحد عم بياكل سكر، عم بياكل تفاحة، مش معقول. له هيدا ما في منه بالسوق، هيدا من أرضنا، من الطبيعة، من المي نظيفة. هيدا بسموه كشك أخضر. شفتوا لونه؟ الكشك قبل ما يتنشف ويصير بودرة على السطح. مش عم بقدر اوقف اكل بندورية. Bye أنطوني، Bye ما تطول علينا. bye. تسمعوا كثير عن دوما، بتسمعوا عن دوما من احلى ضيعه لبنان، رح فرجيكم ليه. يلا نعمل برمة سريعة. ما قلت لكم السوق بيعقد. من بعد التمشية الكبيرة بقلب السوق بتفوتوا من باب لباب لباب، بتشتروا مونة، بتشوفوا اشياء كثير حلوة، وبتصوروا أكثر من 50 صورة، بتاخذوا بوظة وبتكفوا مشواركم. اهلا وسهلا فيكم ببينو بمزارع الضيعة. نحن معمل البان واجبان، الحليب من عنا مباشرة من المزرعة. عندنا بهذا المشروع تقريبا 28 سنة. بلشنا انطلقنا كثير انه مزارعين كثير صغار، بلشنا نكبر شوي شوي. منتجنا اجمالا بنبيعه ببيروت، عندنا تقريبا بحدود 60 بقرة. الحليب بنطلع مباشرة من المزرعة على المعمل، وبالمعمل بيتم تصنيعه. عندنا لبن، لبنه، جبنه، زبدة، سمنه، قريش، شنكليش، جبنه بلدي، عكاوي، حلوم، 3 انواع جبنه. او منتجات الجبنة اللي عندنا اياهم موجودين. لبنه؟ لا. بيتم تبستر الحليب هون وتعقيمه. اللي بدنا نعمله لبن بنعلي له حرارته على 100، واللي بدنا نعمله جبنه بنعلي له حرارته على 70. هيدي الزبدة اللي بتطلع عندي، هي زبدة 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 مثل ما نشتريها بالسوبر ماركت. ايوه زبدة زبدة fresh. Oui. ريشه طعمتها مثل double crème، طعمتها كثير كثير طيبة، منا مثل قريشه مي كثير، منشفة مزبوط مزبوط ومتكبسه على بعضها مثل ما لازم. الجبنة بتنباع بميتها تضلها مزبوط طرية. رائع رائع. هاي ملوحتها عظيمة. وهيدي هاي اللبنة very different texture، غير اللبنة اللي بشوفها بالسوق، ال texture تبعها ياي وقفتها غير. اكيد لانه بتتاكل بالشوكة، بتتاكل بالمعلقه، مش معقول. 40 دقيقة من عندي، بتعرفوا شو يعني 40 دقيقة من عندي؟ بتفكروا انه بتوصلوا على بيات عندقت يعني اخر شيء، لا، 40 دقيقة من عندقت يعني قد بيروت جبال، هالقد بعيد. وصلنا على اقصى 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 الحدود، يعني بطلع على Google Maps عم شوف حالي على الزيح. بالاخر بنشوف سهل سوريا، بطلنا نشوف سهل عكار، بحيرة حمص، وهون نحن صرنا بمنطقة عكروم. في منطقة سياحية ما بعتقد بعد كاميرا صورتها، في عنا تلت ساعة مشي. ايش ما كنت عامل حساب، بس بيقولوا it's worth it. يلا let's go. شو؟ يلا. اهلا وسهلا فيكم. نحن هون باكروم، باكروم الضيعة. جبل اكروم منطقة شاسعه مؤلف من 7 ضياع. نحن بالضيعه الاكثر شيء حدوديه بجبل اكروم. هون في اثار رومانية كمان بعمر 2500 3000 سنة، واللي هي مركز ديني، يعني مجموعة معابد اسمها الناس بيسموها قلعه الحصين، ولكن هي منا قلعة عسكرية، منا موقع عسكري بقدر ما هو موقع ديني. نحن بنعرف انه الرومان كانوا يعملوا معابد بعيدة للحج الديني تبعهم، يعني عندهم مراكزهم بالمدينة، وكانوا يعملوا مثل ما نحن هلا بنعمل كنايس بروس الجبال، كانوا يعملوا هني معابد بروس الجبال ومناطق بعيدة يقصدوها للحج. وهون كان مركز ديني كثير مهم. الحجر أكبر من الثانية، كل عمود أكبر من الثانية، وقديش قطع عليهم بعدهم مثل ما هن تراب مغطين نصهم، بس ما بيمنع إنه بعدهم مبينين. وبتوقفوا قدام عظمة، كان في يمكن قنطرتين بعد بقي منهم وحدة، صخرة مثل الثانية، بازل ما في شيء بهزه مع كل الهزات اللي صارت. شو هالجمال، غير جمال الطبيعة، غير جمال هالوقفة، غير جمال الهوايات. لبنان، سوريا، بحيرة كتير حلوة، خضار، شجر شجر قد ما بدكم قولوا، بس اللي بيلفت النظر خاصة بهيدا الموسم هو 3 ألوان. لون الحجرة اللي كتير قديم واضح، أزرقانة على gray وقديم قاطع عليه كل شيء في دهر، كلهم مبرومين برم ولا وحدة مروسة. الخضار، الشجر وحدة بعيدة عن الثانية، وتحتهم الأرض اللي كل المعزيات أكلون، يلي ما بقي منهم شيء لأنه هلا بتبلش تشتي، لونها ذهبي. 3 ألوان وبتتمشوا وبتنبسطوا. قديش حلو بتشوفوا حضارات اللي قطعت على لبنان، معبد بهالقدم، معبد بعده واقف على اجريه على الحدود مع كل الحروب اللي صارت، مش بس حرب اللبنانية، بس الحروب القبلة والقبله والعثمانيه والمجاعات والحرب العالمية الاولى والثانية، بعد باقي منه شوي. فيمكن لازم ناخذ القرار انه نحمي هيك اراضي تنتركهم للاجيال اللي بعدنا، اولاد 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 ولادي تيرجعوا يطلعوا ويقولوا على ايام جد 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 جدي شو كان فيه. ريس شو انا خليني انا اقولها لانه انت يمكن رح تستحي. بلده تقريبا نموذجيه، بعيدة كثير ومنا ببيروت ومنا بجبل لبنان، وقدر تعمل متحف. عندك اثار محافظ عليه، عندك بحيرة مي كثير كبيرة، عندك معمل، عندك كثير اشياء. طب ليش؟ كيف؟ شمسية. مزبوط، رح نشوف الكل نصور ونخبرهم كل شيء. نحن بنينا اول شيء بدك تبني بالشغل، بنينا الشغل على شيء اسمه استدامه، وبدك تبني بالشغل على المقومات اللي عندك اياهم بالضيعه تبعيتك. الشغل بدك تبني شراكات، ونحن الاجانب بنعرف كله بيشتغل بطريقة علمية، علمية. انطلب منا بكذا مطرح يكون عندنا خطط استراتيجية، خطه استراتيجية شاملة، وعندنا خطه استراتيجية من الخطط مصدقه من الاتحاد الاوروبي، وكانت اول خطه بتروح من لبنان بتتصدق بالاتحاد الاوروبي. اول خطه لبنانية كانت لبلده منجز، هي للتكيف مع التغير المناخي والانتقال للطاقة البديلة. بيقدر واحد يجي يقضي نهار كامل عندكم ويعبي وقته؟ اكيد اكيد، والنهار ما بيقضيه، بده اكثر من نهار. بضيعة وحده. صراحة بضيعه وحده بده اكثر من نهار. كل شيء معمول باشياء international standard. نعم، مش انه كله قطعه صغيرة بعكار وكله. نعم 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 نعم. المتحف عملته جامعه جنيف، هي اشرفت عليه بالتعاون مع متحف بيليستا بفرنسا، باشراف كمان فني من المديرية العامة للاثار ومتحف ما قبل التاريخ بالجامعة اليسوعيه ببيروت. نحن بنحب نقول لكم اياه مشان نكسبكم زوار كمان عنا، انه بنجي على منجز بنلاقي اثارات من عده حقبات تاريخية، هيدا بالنسبة للمعالم الثقافية. منجز كانت مسكونة من ما قبل التاريخ، والبرهان على ذلك الدولمه الموجودين فيها. عندنا معبد روماني، قلعه صليبيه ودير للرهبان اللبنانيين الموارنه مميز جدا. مرمتنا حلوة كتير، فيها ترويقة، فيها غدا، فيها ناس عم تشتغل بالبيوت، وفيها محلات فاتحة already. 3 ايام بالباترون بكفوا، وصلنا عند 3 Brothers Gin. المرة الماضية ما كانوا هون، أول هالمرة بنلاقيهم، هات نشوف. Good morning. Hello انطوني. يعني واحد بكون قاعد معكم هون بهالاجواء الحلوة، الخضار، الالوان، الشجرة، يعني بتعيشوا 100 سنة. غير الشغل اللي بتعملوه لازم يكون من اهم شيء بالدنيا. انتم بال Three Brothers Distillery، صحيح نحن بتشوفنا اثنين، بس نحن اصولا ثلاثة. نحن ثلاث اخوه بلشنا as bartenders نحن وصغار، وكان حلمنا نعمل جن. تتوفى خينا الصغير على عمر 22 سنة، قررنا نكفي ال histoire اللي كنا حلمنا نعملها، وبلشنا نعمل الجن. بال history تبع الجن وصلنا على مرحلة ال prohibition، بس كان مقطوع الالكوهول او ممنوع ينعمل الكوهول بال US، عم نحكي بال 1920s. So كانوا يعملوا شيء اسمه bathtub gin. ال process اللي كانوا يعملوها فيها انه بيعملوا maceration ل juniper berries مع botanicals ب neutral spirit وبيرجعوا بيشربون. So نحن رجعنا عملنا هيدا الشيء in a modern way، والجن تبعنا بينشرب straight كانك عم تشرب ويسكي، كانك عم تشرب fine cognac. صار في جرأة، اكتشفنا ال juniper berries بجرود الهرمل، شفنا العالم عم بيقصوا هالشجر، سالنا شو هيدا الشيء، قالوا لنا اللزاب. و as نحن bartenders عرفنا انه اللزاب هو بينعمل الجن، بينعمل من اللزاب. من وقتها بلشت ال research تبعولنا وطلقنا اول جن لبناني هو ال Three Brothers، طلعنا فيها وبلشوا العالم من بعد ما اكتشفوا يعملوا الجن الجن الجن. كل هول صح موجودين بكل قنينه؟ مظبوط 100% 22 botanicals. بالجبل بدوما تحت الزيتونات، زيتون مبارك، فاتحين مطعم سمك seafood تيكون مميز. يعني جوزي شيف 30 سنة اول شغله، مش انه ابن امبارح، واستاذ فندقيه، وهو السمك تبعه اجمالا لعبده، منطقة الشمال يعني. وكل يوم بيومه السمك، يعني شو عندنا حجوزات بيشتغل على هالاساس، وشو موجود بلبنان هذا اللي بيعطيه. اهلا وسهلا فيكم. يا هلا. انت على المطبخ؟ انا على المطبخ، بيي بالمطبخ كمان. امك تستقبل؟ وامي بتستقبل الزبونات. بسم الله عليها. اختي بتحاسب، وخيي كمان بيستقبل الزبونات، وشباب الضيعة بياخذوا معنا على الطاولات. بتفتحوا كل يوم؟ كل يوم نفتح، بس لحد عشية بنسكر. حمستي الحلوة واقفة مدام ورا الكاميرا كل شوي رح يحب رح يحب، كل ما حط لي بتمي بقول مزبوط مزبوط. أول شيء فكرة كثير غريبة، بتبلش إنه واحد بيطلع بالجبل بياكل حمص، بياكل أكل لبناني، بس ياكل سمك مثل كأنه قاعد على شط البحر، ولابس جاكيت لأنه برود، وصوت اللذيذ يعني جديد شوي. فعلا التتبيله تبع كل شغله فعلا كثير كثير مهمة. الجماعة بيعرفوا حالهم شو عم بيعملوا، اكثر من 30 سنة خبره. حتى ال seafood salad، ال presentation فعلا top. كنت فكر انه الفخار بس بيت شباب، كنت فكر انه الفخار بس بطرابلس، لحديت ما التقيت هول هول الاشياء يلي بعدة محلات لفتوا نظري. سمكتها، لونها الابيض، قديش خشنه، قديش بتحمل نار. وين طلعوا؟ طلعوا بالبترون بضيعه اسمها اسيا. وصلنا لهون على المصدر تنشوف شو السر، كيف تشتغل، كيف ال system، وكم نوع فيه. Are you ready؟ سوبر محمد، صار لي 3 ايام ناطر هاللحظة. Let's go. Bonjour، أنا جورجينا من أسيا البترون. نحن بنشتهر هون بأسيا بالفخار. نحن بميزنا عن غيرنا انه نحن فخارنا للنار للطبخ، ما فينا نستعمله الا للطبخ. هو كناية عن التراب اللي بيكون دلغاني ازرق، وهو تراب اسيا. هيدا لانه بيقولوا هيدا فخار اسيا، لانه هيدا التراب ما في منه غير باسيا. وهيدا بيدخله حجر الملح ايه اللي بنشوفه بالحقله بلمع، منجيبهم منكسرهم منصولهم منشيل منهم الحجار، بنرجع الملح ايه بنطحنه. يبقوا من زمان يطحنوه على الجاروش، يعملوه هيك لحتى يصير ناعم. بدها 15 يوم. شو هن المراحل المقلة اللي تخلص 15 يوم؟ هيدي حقها 30000. 30000 بدها 15 نهار شغل بس ب 30000 شغل، يعني 2000 ليرة بالنهار، يا بلاش. هيدي ثاني مرحلة، واكيد ارخص من واحد يشتري طنجرة made بفرنسا يعني. اكيد اكيد، فكل بيت لازم يكون عنده منهم. مزبوط. قبل ما نبلش، رقم التليفون اللي بده يوصل لعندكم تيشتري، مزبوط بهالايام؟ 76 8 35 3 35. عظيم. رقمي انا. شو هن هول الاغراض؟ خلينا نبلش بالدور. هيدي نحن بنقلها، هن من زمان وجاي بيقولوا لها قدري، نحن هلا بنقلها طنجرة. هيدا نحن بنقول له باربيكيو، هيدا مثلا هيدا بنقول له طاجين. وهول يعني للرز، لتخمير الاكل اللي ما بده يحط كثير زيت. قرب قرب. خبز الصاج روعه انطوني. البيض والزيتات والملوحه اللي بقلبها. يلا. لك احلى بلد بالعالم، لو شو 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 ما صار. وين في هيك شيء؟ وين بالدنيا في هيك شيء؟ معقول؟ بدك بعد؟ Bonjour، كيفكم اليوم؟ الحمد لله. نحن وين صرنا؟ صرنا بمحل ريحه كثير حلوة. مدام سعادة، نحن عندنا معمل صابون بزيت طبيعي، بزيت زيتون، ما بندخل له اي مواد ثانية الا زيت زيتون بس. نقبل سعادة مسؤول عن المعمل، أنا بطبخ الصابون، طباخ الصابون. كم نوع صابون عندكم؟ يعني في يكون عندي أنا شي 30 نوع حسب العطورات اللي عندي بعمل الصابون. هيدي اللي بتعطر؟ هيدي للورد. هي اسمها طباخة الصابون، بنطبخ صابون وبننزله بهيدي الفتحة وبنصبه بقوالب وبنخليه تقريبا شي شهر. من بعد الشهر بيرجع على هيدي هون المكنة لحتى الصابون يتفاعل، لحتى نعجنه ويرجع يتماسك من جديد ليصير بمواصفات عالمية. هلا الاوتوماتيك هو بيمرق بهودي المراحل، بس نحن بنعمله على ايدينا ليصير انه في ناس عم تشتغل. انتوا بتعملوا صابون على السخن؟ على السخن، بس على الطريقة مش التقليدية القديمة اللي بتكون عم بيطرطش وبحرك. لا لا، طريقه كثير جديدة. صحيح. فعلا كان واحد قاعد ب laboratoire، وهيدا اول مرة. صحيح. صرت بارم اكثر من 15 معمل صابون. أيوة. هي اول مرة حدا بيقطع بمرحلة. أيوة. قبل ما يفوت على مرحلة الصب. صحيح. اغلبية العالم بيصبوه هيك، بيرجعوا بيقصوه 100%. انتوا لا، بتفرموه قبل. شو حلو، وبيطلع صابونه. أيوة. شكلها صابونه مثل المعامل الكبيرة 100%. مبرومه لف. Wow، very nice. نغير نحن هون القالب تعرفنا على ناس بتعمل صابون على مسقع، واللي بيعملوه بيحطوا mold وبفضوهم بقلبه. تعرفنا على ناس بتعمل صابون على السخن، وكمان بيصبون على الارض وبيرجعوا بقصقصوهم شقف اجمالا بشريطه حديد. وهي اول مرة بنفوت على معمل كانه بشركه عالمية، بس تقليدي قديم بزيت زيتون بلدي. زيت الاعشاب نحن بنشيل هيدا زيت هيدا ال essence، هيدا ال essence نحن بنحطه بالزعتر بالصابون. هيدا زعتر بنحطه بالصابون بكمية مدروسة، يعني اكثر من 30 نوع، في lavande، في زعتر. ايوه في... ايوه، كل الاعشاب فيها زيوت، وكل شيء 100% طبيعي. ايه. يعني السؤال بينسأل بلبنان بضيعة لبنانية في park لمهاتما غاندي. أكيد. ليش؟ مهاتما غاندي اللي هو بيمثل الديمقراطية بالعالم بدون عنف، والكتيبة الهندية اللي استلمت من محل الكتيبة النرويجية سنة 2000، سنة 98، 1998، ف انعمل هذا تكريما للكتيبة الهندية. وكل سنة بنحتفل بعيد مولد مهاتما غاندي بهالساحة. حلو، فعلا حلو. إيه. قديش حلو، قديش شو هال culture الحلوة، شو هالعظمة. وكمان هيدا وفاء للكتيبة الهندية يلي عم بتقوم على مستوى منطقة حصبية مرجعيون بمساعدة كل اللي ما عندهم قدرة للبقاء، بتلاقيهم عم بيساعدوا الفلاحين وأصحاب المواشي. قديش حلو، قديش حلو هالضيعة نموذجية فعلا، قديش حلو. من وقفة لوقفة لوقفة وقفة، نهار كثير سلس كثير خفيف، في تقريبا كل شيء، ومحمس كثير، ضلني مكفى وكريم فركش تنوصل على وقت الغداء. بفرجيكم بعد مناظر حلوة على الضيعة. هيدا المحل ما بيشبه ولا محل، هيدا بيشبه لبنان، بيشبه الناس اللي بتضل بلبنان وبتحب لبنان رغم كل الصعوبات، أكثر من صعوبة الاحتلال ما في. نحن هلا عم نمر بحالة صعبة، ولكن بدنا نتخطاها. هو مطعم، هو event venue، هو طبعا هو مطعم، وهو هلا عم نعمل ضيعة، رح نكفي، رح يصير ضيعة قديمة، رح تكون خيال، عم كل يوم بحلم فيها وكل يوم بحط حجر فيها، بدون هندسة، بدون عشوائية. أنا إنسان عشوائي وبمشي بالعشوائية بمحبتي لهالمحل. شو بتعني فيلا سكريبس؟ بتعني الانتقام من الدمار والفقر بلغة شمال النرويج، هي لغة ال Vikings بالنرويج. لارا صليبة، الماما من الجنوب وانا الاصل من البقاع، واجيت على فيلا سكريبس من شي سنة ونص، عملت ال opening هون، و I'm doing my best لاقدر فرجي قديش ال Lebanese food كثير كبير. الاشياء هون عقصولة، الكبة ال top top top، الحمص الجنون، المحمرة تتاكل بالمعلقة قد ما طيبة وبلا خبز، الورق عنب، خوات، كل شيء بعقد، العيلة، الياس، الشيف، الجريل، القعدة، الخشب، الفخار، flying over the rainbow. الحلو برشايا الفخار، عم انتبه ما في شيء منه مزين، منه ملون، منه اخذ وقته، وفي عدة الوان وعدة اشكال للبرايق. هول ثلاثة بحبوا بعضهم، بيشربوا مع بعض، حلوين كتير كتير كتير، روعة. أنا معلم فخار، خلقت ببيت عندهم فخورة. أنا مواليد 41، من صغري مارس شوي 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 لصرت معلم. هيدي حياة المرحوم الوالد كان معلم فخار، وهيدي شغلة يطلع معلم بارع بده يكون وراثية، يعني شربين الشغل من صغره ليطلع قوي. كلهم بتعملهم انت على الايد؟ كلهم شغل يدوي، كلهم شغل يدوي. تقريبا كم موديل عندك؟ قد ما فيك تحصى كم موديل. شو هالعجينة، زعترات، الزيتات، ريحتهم على ذوقك. ايه؟ طالع من الصبح بتعب فيهم. صحتين صحتين. اخوي دب 60 نيو، أول مرة، مش دقيقة قبل، مش سامع فيها قبل. لونها رائع. Wow. مش معقول. بصعب جايبته. Very nice. بعد هالنهار عم بقول يا ريت هالضيعة أقرب للبيت. جاتويات top top top، عن جد top. الغدا كان خوات، الأجواء جو الضيعة، التمشيات، البيوت القديمة، فيها كل شيء، فيها كل شيء، فيها كل شيء واحد بيتمناه، فيها the top things of everything. ختامها مسك، الشباب وراي عم نتغدى، عم ناكل dessert ات، wow يا ريت بتوصل على بيروت، عن جد يا ريت بتوصل على بيروت. دير ميماس ما بتتفوت، تعالوا لهون قضوا نهار، صار معكم رقم تليفونات الكل، تعالوا شجعوا الضيعة، تعالوا دعموا الضيعة، وإذا بدكم بسبتمبر تاخذوا معكم زيت الزيتون من أروع زيت زيتون بالمنطقة. بنخلص ب view شوي رواق، بتحطوا ضحكة على وجهكم وتشوفوا وتكتشفوا أكثر وأكثر أحلى بلد بالعالم. أنا بهالوقت عندي كثير كاتويات بعد برجر. خبريني ليش أنا هون؟ خبريني عن ضيعتي. قلت لك بدك تعطينا حماس. يلا جو. بتبصر لي؟ يا ريت يا ريت أعرف. شو هيك؟ بلشنا؟ عظيم. وين كيف ليش؟ يلا نطلع على العروس. متين في مثل بيقول اللي ما بيجهلك بيعرفك، بس اللي ما بيجهل هيدي المدينة أو هيدي الضيعة هالعظمة يعني قديش مضيع حاله. هو المثل بيقول اللي ما بيعرفك بيجهلك، واللي بيعرفك بيتعرف على اشياء كثيرة. أنا بالنسبة لإلي بدي أتشكرك كثير لإلك ولكريم على هاللفتة الحلوة اللي أعطيتونا إياها واللي سمحتونا فيها بهالأيام الصعبة، بهالأيام المظلمة، بهالأيام اللي كل العالم رايح على اليأس. حطيتوا لنا بسمة على وجهنا، حطيتوا لنا ريحة أمل، حتى ضويتوا لنا شمعة بليل ما بنعرف أي ساعة بيخلص. أعطيتونا أمل إنه لبنان لا لازم يرجع يقوم مثل طائر فينيك. أنا اليوم مع كل اللي بحبوك بالمتين، وأكيد اللي حيحبوك أكثر، الناس اللي حيتعرفوا عليك أكثر، ولا موعد تاني معك لأنه ما شبعنا منك، ولأنه ما أعطينا المتين بعد حقها، والمتين بتستاهل منا أكثر من هيك، ولأنك أنت صرت شقفة من هاي المتين يلي أنا بعتبرك شقفة مني وأنا شقفة من هالضيعة، فأصح إنك أنت شقفة من المتين. على الأكيد حطينا نور الأمل بكثير نفوس كانت فقدت الأمل بهالبلد. هذا البلد بلدنا، هالضيعة ضيعتنا وضيعتكم، هاي التراب ترابنا، هيدي فيها 150 ألف شهيد. هاي البلد فيها دماء ذكية كثير ماتت تضل هذا البلد، حرام نوصله لهون. بتأمل من كثير ناس سمعوني هلأ يرجعوا يطلعوا شوي بضميرهم، يرجعوا شوي لذاتهم، لنفسهم، لشعورهم، لإحساسهم، لأولادهم، للي عم فكروا بمستقبلهم. حرام ندمر بلدنا بهي الطريقة، حرام نحن ننزع شجرتنا، ترابنا، حجارتنا، تاريخنا اللي ما بينفسها، حجار الشحار اللي جمعوه من هون تعملوا فيهم كنيسة، تعملوا فيهم بيوت. نحن نلفي راسنا، مش راسنا يلي انه بتحطه على مكان بتحطه بتلتقي، بتحط راسك وبتنام، بس راسك الآمن بيكون بالمطرح الآمن، وجذورك بضيعة آمنة، ببلد آمن، بناس بتحب بعضها، بناس بتآمن ببعضها، وبتآمن انه هذا البلد رح يرجع ينهض. بتمنى كل خير إلنا وإلكم.